لك روحي طلعي في وجهي. يعطيكم العافية مشاهدينا، اليوم رح نشوف شي حدا سوري ونسأله عن الشوكولامو، وبنشوف الأخت. يعطيك العافية. الله يعافيك. حضرتك من سوريا؟ أي من سوريا، من فست حلب. من وين؟ فست حلب. فست حلب. أهلا وسهلا، أهلا نورتونا. وسهلا، أهلا Bonjour. في فنجوسات، في فنجوسة عند السوري هاد. ما قصدت بونجوس، قصدت bonjour، bonjour يعني. إيش يعني؟ ما بتعرفي شو يعني bonjour؟ لا. ها حضرتك من سوريا برضه. ايه ايه. تمام. Bonsoir. ما عندي مسمار. في عند هذا الحداد السوري على راس الشارع. والله شو هيدا، ما بيعرفوا شيء هدول. عند نزلة الحاوية، بتحط الحاوية في وجهك وبتروح. طيب بتاخذ اليوم منه عاملين مسمار. مسابقة وعم نسأل الناس على الشوكولامو. ايه شو هاد؟ شوكولامو. إيه، خلق ما بتحب الشوكولاتة يعني اسمها الشوكولامو؟ ما بنحب الشوكولاتة. لا ما دام هي شوكولامو، اسمها شوكولامو، بتعرفيها؟ لا لا ما عندي معلومة. يلا شو هيدا الناس بالمرة. مش معمول ما بيعرفوا الشوكولامو. ايش بدك؟ متابعينا انا مصدوم بصراحة، شكلهم بسوريا ما عندهم شوكولامو. ما بتعرفي شوكولامو؟ لك روحي طلعي في وجهي، انت بتعرفي الامبراطور؟ ولك انت بتعرفي الامبراطور سمعنا فيه، لك انت بتعرفي جبل الامبراطور هيك لما يتعبى والقشطه والعسل، شوكولامو؟ شوكولامو؟ لك انت ال ice tea ما بتعرفيها، Please. لك انت ال ice coffee ما بتعرفيها. Please madame. اتركني. Bonsoir. لك لك انت ما بتعرف غير هالكلمتين. Bonjour. لك خلصني. Bonjour. نضال الأحمدية قالت إنه السوريين ما بيعرفوا الشوكولامو، وفعلا طلعت هيدي عم بتزعق علي وبتقول هي شوكولامو. شو هي شوكولامو قلتي؟ لك لك طلع، لك انت ولك ما في مخ، لك في حدا بقيم حدا اذا بيعرف هي ولا هي؟ بركين عم بتقيمونا اذا بنعرف bonjour ولا bonsoir. لك روح شوف نص الشعب السوري. ما قلت لك bonjour، شو قلتي لي؟ بيجوا لعنا السياح من درغل ما عن درغل بالانجليزي، بس انتو داخل عم نهزم. تمام احكي معي انجليزي. انت هاي هي هذا السبب. بعرف لك. How are you? Fine thanks, thank you. Fine thanks, thank you. ايه. You have a drink? شوكولاتة. شوكولاتة؟ ايه. ما شاء الله انجليزيتك كثير قوية. لك روحي. ما شاء الله شو مثقفة. مثقفة كثير. طب اعطيني اشهر الاكلات الموجودة بحلب. والله يا حبيبي الشعب ما بيتقيم باكلاته وايش بيعرف وايش ما بيعرف. طب بس الشعب بي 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 بيتقيم باعماله بانجازاته. شوف السوري لمع وسطع وين ما راح، وبيغاروا منكم. Cut cut. بيغاروا منكم يا سوريين. معلش نحن بدنا نكبر والله ينصرنا على كل من بعادينا، وهدول العنصريين يعني بجهنم الحمراء تحرق ونطلبهم. ونحن ما بنقصد الشعب اللبناني، الشعب اللبناني على راسنا من فوق، بس العنصريين ما بنحبهم ابدا. Bonjour. Bonsoir. شو يعني؟ شو يعني bonsoir؟ يعني بدك بسمار؟ بتجود اروح اجيب بسمار واجي؟ جيب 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 بسمار، بسمارين، جيب بسمارين بدي ادق اللوحة. بونجوس، اجيب بونجوس؟ جيب بونجوستين. فريز ولا برتقان؟ لك على برتقان اطيب، ايش بك؟ هلا ديك مثل الدواء. خلص يلا.